سماح بن نسيب مرة اخرى، نهارك زين. نهارك مبروك. باش تحكي لنا على les accessoires، كيفاش نختاروا، معناتها خاطر l'accessoire مهم برشا. اهم حاجه. اهم حاجه، donc كيفاش نختاروه، هذا الكل بعد الفاصل ولا ليه؟ زاد ليه نكمل على روحي مالا. يلا سماح، donc علاش اخترت باش تحكي على les accessoires؟ والله اخترت باش نحكي على les accessoires على خاطر حاجة مهمة برشا برشا، اللي توا جاي الصيف، ساعة على ساعة واحد تجي خارجه à l'improviste بزربه، ما عمل حتى شيء، ينجم يلبس n'importe quoi، short jean، une robe noire، هذيك اللي ديما موجودة تحت الجلاس، تحت الرده. الحاجة اللي ديما موجوده. الحاجة ديما موجوده، يزيد على l'accessoire هو اللي باش يبدل الدنيا الكل. les accessoires عندنا توا par exemple les chapeaux، تو في الصيف معروفين les chapeaux، معناتها ولات c'est la grande mode. هي موضة والحقيقة باهيه في هالشموس هذايا، كي تمشي تخرج في النهار مزيانه وتحمي. فما les bobs اللي هما قبل من اللي احنا من اللي صغار تربينا على les bobs نهار كله احنا فوقنا، توا ولاو بدلوا فيهم les formes، زادوهم des fleurs، زادوهم حاجات، ولات معناتها على اقمشات منوعة برشا، مش حاجة بركه. فما les chapeaux الكبار هذوكم اللي مسنسين بهم زاد كيف كيف، فما زاد فيهم النوار، فما زاد فيهم ruban اللي assorti للوقت كان عند للحوايج كان عندك وقت. هذوما les accessoires par exemple في les chapeaux. à part les accessoires في les chapeaux، نبداو هابطين بالحاجة بالحاجه. عندنا les lunettes، les lunettes اللي هما توا ولاو يتلبسوا صيف وشتاء، احنا طقسنا الشمس تبارك الله ما تتنحاش، donc موجودة عندنا على طول. واللي يستانس بال lunettes يولي تعرف شنو يدهتس. ما عادش تنجم. تسطع فيه الشمس ما ينجمش. effectivement، انا c'est pour ça عملت مرايات منها شمس منها باش نرتاح بقص تركيز. donc les formes اللي نتاع سنة la grande mode هما les grands formats، ال carré الكبيره، المدوره. حتى كي يكون الوجه ظريف. حتى اللي يكون الوجه ظريف، فما معناتها c'est une mode. هو شنو، c'est vrai يكون وجه ظريف تولي كبير عليه، كي يبدا عنده شعرها dégagé واحد الكل ça cache، تعطي رونق اخر، رونق حلو. فما معناتها قلت لك les ronds الكبار كيف كيف هذوك موجودين، c'est la grande mode كيف كيف. وتوا سنة زادوا حاجة اخرى à part هذوما les formats الكبار، فما حاجة اللي كونها ولات توا c'est la grande mode، les chaînes كبار باش ندخلوا احنا نشدوها بخيط باش ما تبداش تضيع المرايات ولا حاجه. توا ولاو عملوا des formes، des chaînes كبار خشان، سواء en métal ولا en plastique ولا حاجه، هما اللي شدوها ومزيانين برشا. en même temps تنجم تصايبها تظهر كانوا collier، فهمت؟ هذا بالنسبة ل les lunettes. بالنسبة les ceintures، les ceintures رجعنا لك ال corde، اما كان قبل نقولوا تعمل هكا اي نوع نتاع corde، في ال blanc، في ال marron، في ال noir، تربطوا ويخرج حلوة avec pompon من اللوطه موجود، تخرج حاجة très classe و très simple. فما رجعوا زاده les ceintures نتاع les années 80، الاعراض اللي بال boucles نتاعهم مدورين ولا مربعين. لازمهم taille مزيان. voilà، لازمها. تبداش وحده عندها الكرش وتعمل ceinture عريضة وتزيد تمركي ال taille، vraiment تولي. هذيك donc بالنسبة للي عندها الكرش. فما les ceintures جويدين، فهمت؟ وتوا ولاو c'est la grande mode les ceintures اللي بال chaîne، ولاو. محليهم، انا يعجبوني. تلقاهم هما déjà قبل كانوا موجودين، توا bien sûr. اي، لبسنيهم. اي، عاودوا رجعوا، فهمت؟ هذا بالنسبة les ceintures، bien sûr toutes les couleurs، les ceintures في الروج، في ال jaune، في ال vert، الالوان الكل. اي، ال doré. وال doré، كل شيء كل شيء كله موجود. انت وشنو تحب، وانت واللبسه نتاعك، وانت اللون اللي تختاره اللي تحبه، فهمت؟ هذا بالنسبة لل ceinture. بالنسبة للسناء فما التماقات، كون بكري يقولوا تماق، فهمت؟ بالنسبة للطبقات، les mules c'est la grande mode سنة. les modèles نتاعهم carrés بالقدام، فهمت؟ يبداو اعراض، احنا سنسنا peut-être بال pointu ولا بال ovale ولا arrondi. والعراض ارتاح، الساق مرتاحة وكل شيء. effectivement، surtout اللي تبدا ساق عريضه. كل شيء confortable. كل شيء confortable. فما les modèles carrés، ما عندك فما في ال cuir normal، فما اللي فيه matelassé، ال cuir نتاعو matelassé، وفما زاد عملوا سنة tout ce qui est asymétrique، تلقاها partie كامله، partie ناقصه، معناتها ماهيش ال mule كي تغزر له ماهوش كله كيف كيف. transparent رجع زاد. transparent رجع، ونقولوا احنا الشليكه اللي بصبع، mais توا زاد c'est la grande mode هذيك موجوده. تقعد ديما انت والموديل اللي يمشي معك، وانت forme ساقيك. وانت انت وال forme. وحنا تبارك الله توا نسال الكل ولينا لاهين tout ce qui est pédicure، والناس الكل تمشي وتريقل سويقاتها، surtout الصيف جاي وما بيدهم السويقات يحبوا يتفرهدوا، يزهم بالسبدريات ومن الغسرات، فهمت؟ بالنسبة هذا، وفما les sandales. les sandales توا سنة tout ce qui est les sandales lacées، فهمت؟ حاجة حلوه، ما عادش نلقاو les sandales كل عراض، ولاو juste شوية جويدين باش يظهروا effectivement ال forme نتاع الساق وحلاوة الساق، على خاطر مهما كانت الساق اذا تلهيت بها وعطيتها وقتها وعطيتها قيمتها باش تخرج حلوه، فهمت؟ donc هذوما بالنسبة les formes نتاع les sandales. وفما bien sûr ديما نفركسوا في le confort احنا، وانت ذا ال but نتاعك ديما كوثر ترجع. حاجة مزيانه اي بالحق تبدا مرتاحه. donc فما les modèles نتاع les conforts، tout ce qui est les sandales كي تشوفهم تقول انت ما تفهمهمش هذوما سبيدري ولا صندال ولا حاجه. en fait هما معناتها زوز مختارين مع بعضهم، donc حاجة حلوه، c'est confortable، je dis pas ما تنجمش تخرج تتحوس بهم ولا تمشي بهم في البقعة ولا حاجه، mais باش الخدمة ولا حاجة c'est très confortable، حاجات حلوة هذوما زاد كيف كيف نلموها برشا سنه. وهذا بالنسبة les sandales. بالنسبة par exemple les escarpins سنسنا بهم احنا اللي كونها موديلات انتيكا شويه، فما ال pointu، فما هو شنو هو escarpin؟ c'est les chaussures à talons اللي هما مسكرين كاملين كلهم، ديما يقعدوا حاجة في الكلاسيك هذوكم. donc انت وشنو اللي تحب، مع اي حاجة تلبسها تخرج تلبسها، فهمت؟ هذه حاجه. بالنسبة ل les sacs، تو les sacs قد ما نلقاو فما les sacs الصغيرات اللي ولاو la mode، قد ما نلقاو زاد الكبار. voilà، l'oversize الكبار. اللي تحط، voilà، تحط وانت حلل البيت، تحط دبشك، الدنيا الكل. كل شيء. كله مع بعضه وانت مرتاحة une fois pour toutes. هذيك c'est la grande mode. bon، les sacs الصغيرات c'est vrai c'est une mode وحلوه، اما c'est pas utile. لا تنجم تحط فيها لا تليفون حدك، حد مفتاح الكرهبه كان فما، sinon porte-monnaie في وسطه ويقف غادي. تاع خرجه، mais نتاع كل يوم vraiment كان نمد sac ي نوريك ال sac، يعني vraiment تلقاه معناتها مليان لكن فورمته مزيانه، هو معناها ال matière المعمول منها زاد كيف كيف مرتاحه، معناها حاجة مزيانه. و l'avantage اللي كانوا فيه كل شيء، vu اللي واحد يخدم مصباح لليل، donc فيه كل شيء. هذوما les sacs. وعندك باش نكملوا juste نخرجوا pub ونرجعوا وتكملي. وصلنا لل sac، لازمها تكون كبيرة وفيها كل شيء. ل 11 و 21 دقيقة على احلى راديو، راديو IFM، باش نكملوا مع بعضنا حتى النص النهار ان شاء الله. بقيت مع كوثر سميح بن نسيب بطبيعة الحال باش تكمل تحكي لنا على les accessoires، وكنت تحكي على السيكانه. هيا sac ي انا اخزر لك. voilà، directement بالحاضر كوثر جبدت sac ها الكبيره. شفت؟ لكن اخزر لها قداش مرتاحه. اه oui. فيها كل شيء. بال oversize ما تتسمى هذه comme مش over برشا. comme mais vraiment لكن c'est très utile. تحط فيها. وخاصة النساء اللي عندهم صغار والا هي عندها برشا قربج ولا خدمتها تتطلب اوراق وسط شنو، vraiment ال sac الكبيرة هايله. هايلة برشا، تنجم تهزها. فما اللي يعمل sac كبيرة موجودة ديما في الكرهبه هذيك، و sac صغيرة للهبطه، القضية الصغيرة اللي انت والبقعه وين باش يمشي. لا، انا بطبيعتي ما توتينيش ال sac الصغيره. voilà. قد. هو راهو c'est très important، راهو معناتها تصور انت معناتها قد هكا يقول لك مكتوب. حتى ال pochette نتاعي ديما هكا. effectivement كلها تتبع ال morphologie معناتها. voilà. donc هذوكم هم ال oversize اللي كنا نحكيو عليهم كما الستوش اللي وريتونا. وفما les cabas، tout ce qui est les cabas المربعين زاد كيف كيف رجعوا. الغوطان زاد محليهم محليهم. جايينهم. فما اما مانيش عارفه علاش اسويهم ياسر غاليين يا سماح وخيتي. على خاطر c'est une matière noble، معناتها حاجة naturelle. quand même les prix برشا يتسميو. اي، les prix برشا. هذاك رجعوا كما انت تحكي. وفما الكروشي زاد رجع بالكدا بالكدا، c'est vraiment tendance حلوة ياسر ياسر. en plus تحسها في الصيف، surtout في الصيف تحسها حاجة مفرهده، حاجة. لا، ومحليهم اللي معمولين بالكروشيه، تعرف شنو تغسلها ديما ال sac هكا تعمل و pratique وكل شيء. voilà، donc هذوكم زاد الكروشيه رجعوا بالكدا بالكدا. وعندنا les sacs احنا كنا قبل نقولوا لهم les bananes، نحطوا banane زاد très utile، surtout احنا في خدمتنا في السينما، نهار كله احنا نحطوا في les bananes، نبداو نلقاو فيهم كل شيء وحنا نتجرى. توا ولاو عملوا les sacs à ceinture كيما نفس ال principe نتاع ال banane، هما يتحطوا في ال ceinture نتاع السروال. يتحطوا في ال taille كيما يتحطوا زاد هكا. voilà، فما ذوكم les bandoulières يتحطوا موجودين ديما عندك، معناتها حاجة ما تقلقش، ما تقعدش هاك تجري ها sac وتروح لك من هوني هكذا، شنو هاك نسيتو في بقعة هاك. معناها l'accessoire يلزم يكون معناها حسب خدمتك، حسب الحركة نتاعك، حسب انت وين ماشيه. هو بيدو راهو كيما الحوايج، لازم تختار الحاجة المناسبة. للوقت اللي انت فيه. الحاجة اللي تبدا انت مرتاحة فيه وتحط فيه كل شيء au même temps، وتبدا bien sûr منظره حلو ومفخم، ومعناتها مش لازم تكون حاجة كما ديما نقولوا لوكس مشريه كما انت تحكي برشا فلوس. ولا لا لا. معناتها فما سيكان راهو لا ماركة لا حتى شيء. انا ما ناخذ sac اللي هي باهيه حلوة مزيانه، ما نغزرش الماركة نتاعها. effectivement، تنجم توا les sacs تنجم تعملهم حتى وحدك، توا سروال تجي تقص وتردوا sac، n'importe quoi. تنجم معناتها شوية هكا bricolage. تو بالك مرة جاية نعملوا شي حاجة فيها bricolage، نشوفوا نعملوا des astuces نشوفوها. معناتها فما حاجات انت وشنو تحب انت، وديما نرجعوا للشخصية نتاع العبد، انت وشنو اللي عندك، شنو هي خدمتك، شنو وين باش تمشي، البقعة اللي ماشي لها. mais ديما نقولوا اللي l'accessoire très important. فما bien sûr le collier، حلي نتاع المراة هو اهم كيما حاجه. ال collier اللي لبستو انت تو محلاه. الحلي voilà، donc شوية هكا باش نبدا تابع. تابع ال sujet. تابع ال sujet. donc effectivement le collier، les chaînes هذوما رجعوا بالكدا بالكدا، tout ce qui est chaînes كبار رجعوا. وعندك ال collier، الحاجة الببوش. اي. coquillage، tout ce qui est coquillage. mais ال coquillage هو من قبل ديما موجود، فما صغير، اما توا السنة ولا coquillage كبير، معناتها vraiment هذاك ال coquillage كنحطوه في ودنا تحس الموجه كي كنا، donc presque باش يولي فرد كبر. هو رجع راهو، خاطر لبسناهم احنا. effectivement، احنا نذكر قبل كنا نلموا الببوش في الشط ومن بعد نحكوه فوق ال ciment باش يعمل كل نقبه وندخلوا فيها الخيط نردوها تشركه. donc ال coquillage رجع في tout ce qui est bracelet، tout ce qui est boucle، tout ce qui est collier. و les sacs زايدة كيف كيف مزينين بهم ال coquillages الكبيرة محلاها. tout ce qui est accessoire هذاك باش تزيد تعطي ظهر البحر اللي جاي، الصيف اللي بحر. donc voilà، هذوما les accessoires اللي احنا ما نجموش نستغناو عليهم بكل بكل، وتزيد اكثر واكثر في اللبسه وتعطيها قيمتها وتعطيها. وما تخافوش باش تلبسوا حاجات هكا تقول لي لي بالكشي برشا، بالكشي ما عادش فما برشا. راهو انت واذا كان ريت حلوة وموتيتك ومزيانه البس على روحك. والبرشا زاد رجعوا للبرشا شرك فوق بعضهم، les colliers هكاك جويدين، يا تعمل حاجة une chaîne خشينه والا plusieurs colliers جويدين يتحطوا الكلهم مع بعضهم. و les bagues bien sûr، les bagues انت وصبع وانت وليد. انت واليد. اللي تحط حاجة كبيره، فما اللي تحط حاجة جويده، انت وليد. وعندنا زاد المناقل اللي ما عادش نجموا نستغناو عليهم، malgré اللي التليفون خذا بقعة الوقت اكثر من المونجيلا، mais ديما ما نجموش نقعدوا من غير المونجيلا. المونجيلا رجعنا effectivement زاد pour les années 80، المناقل الخشان الكبار. فما توا ceinture اني شنو تحبها en cuir، تبدل كل مرة اللون اللي انت تحب عليه. فما en chaîne، ال doré، l'or، ال noir، ما عادش. كل شيء تويكا. كل شيء. انت واش تختار. انت شنو اللي تحب، انت وال forme نتاع يدك وانت و style ك وشخصيتك، هذا هما les accessoires. voilà، يعطيك الصحة يا سميح، اقتراح مزيان على الاخر. donc les accessoires مهمين، l'essentiel اعرفوا كيفاش تختاروا الحاجة المزيانه اللي باش تلبسوها والوقت اللي انتم زاده كيف كيف فيه، مش كيما ماشية ال marché وتجري، كيما ماشية عشويه، كيما ماشية توصل في صغيرك، كيما معناتها لازم تكون كل بقعة عندها حاجتها. مواتيه اللبسه نتاعك. يعطيك الصحة سميح، ان شاء الله نهارك زين.